السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد والله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. مرحبا بكم في سلسلة حكايات رمضانية واللي غادي تكون فيها حلقات يومية اللي غنعاودوا فيها قصة من القصص اللي وقعات في نفس النهار من رمضان. وحلقة اليوم غادي تكون على واحد المدينة مشهورة تبنات جوج المرات وتعرفات بالدين والعلم، وكانت أول مدينة إسلامية في المغرب العربي. ومنين تنجبدوها تنتفكروا القائد الكبير عقبة بن نافع. حلقة اليوم على مدينة القيروان. نبداو. كان عام 50 هجرية من أهم الأعوام في قارة إفريقيا، حيت جالهم واحد القائد اللي كان شديد، قائد اللي كان كلشي تيهضر عليه واخا كان السن ديالو صغير، هو عقبة بن نافع اللي صالو جال في المغرب العربي. وكانوا عنده جوج ديال البلايص خصو يتقاتل فيهم، من جهة البيزنطيين والامازيغ من جهه اخرى. فكان خاصو شي بلاصه يستقر فيها ويجمع فيها المسلمين وتكون في موقع استراتيجي باش يحظي من هنا ومن هنا. ولكن السبب الرئيسي باش كان بغى يبني هذه المدينه هو ارتداد الامازيغ، يعني ان الناس تيسلموا ومنين تيمشي داك الفقيه ولا داك السيد اللي جاب بشرهم بالاسلام تيرجعوا على الدين ديالهم. في الاول بغاو يديروها حدا البحر، ولكن عقبه خاف وقال لهم اني اخاف ان يطرقها صاحب القسطنطينيه فيملكها. البنين الاول ديال المدينه بناه واحد السيد، واحد القائد عسكري واحد اخر اللي هو معاويه بن حديش، اللي كانت طاحت عليه نفس الفكره اللي طاحت على عقبه، وقال خاصنا نجمعوا المسلمين في بلاصه واحده في افريقيا. وبدا في واحد البلاصه سميتها القرن اللي بعيده ب 10 كيلومتر على القيروان اللي مبنيه دابا حاليا. ولكن منين جا عقبه مشى لديك البلاصه وما عجباتوش، وقال لهم خاصنا نكونوا بعادين على البحر بنهار ديال المشي، ونكونوا بعاد على الجبال بنهار ديال المشي باش نكونوا عارفين راسنا شنو تنديروا ويكون عندنا الوقت. فقلبوا شويه وهما يطيحوا على هذه البلاصه اللي كانت عامره بالسبوعه والفاعي، ولكن عامره بالربيع وقريبه للمحاصيل الزراعيه فين يمكن المسلمين ياكلوا ويشربوا ويبقوا بخير وعلى خير. ففي جوج في رمضان بحال اليوم في 50 هجريه بداو البني ديال مدينه القيروان. اول حاجه بداو بها هي السوار ديال المدينه والقبه والمسجد الكبير اللي معروف بمسجد عقبه بن نافع ولا مسجد القيروان. وشويه بشويه بداو الناس تيبنيو السكنه ديالهم وتيبنيو تجوامع اخرين في بداو يصليو، ومن بعد 5 سنين قدروا الناس يسكنوا فيها وسماها عقبه القيروان. وهاد الكلمه كلمه فارسيه جايه من كاروان، واللي المعنى ديالها البلاصه د السلاح ولا البلاصه فين تيتجمع الجيش ولا البلاصه فين تيتجمعوا الناس في الحرب. وكاين حتى معنى اخر هو القافله، ومنها جات التسميه ديال الكرفان اللي تنقولها بالفرنسيه. وهادشي كامل على حساب كتاب الدوله الامويه، عوامل الازدهار وتداعيات الانهيار للكاتب والمؤرخ الليبي علي محمد الصلابي. رساله البني كما قلنا وسكنوا فيها الناس. جمع عقبه بن نافع الناس ومشى تيدورهم المدينه وبدا تيدعي اللهم املأها علما وفقها واعمرها بالمطيعين والعابدين واجعلها عزا لدينك ودلا لمن كفر بك واعز بها الاسلام. وهذا الشيء اللي كان. فكانت القيروان من المراكز الاولى العلميه في افريقيا، ومن موراها قرطبه وعاد تجي من موراهم فاس، وبقات 4 ديال القرون وهي عاصمه الاسلام في افريقيا وفي الاندلس. لعبات هذه المدينه جوج ديال الادوار الرئيسيه، الجهاد والدعوه. الجهاد كان تيخرج الجيش للغزو والتوسع، والدعوه كانوا الفقهاء تيخرجوا تينشروا اللغه العربيه وتنشروا الاسلام. كانت هذه حلقه خفيفه ظريفه من سلسله حكايات رمضانيه. تسناونا حيت كل نهار غتكون عندنا حكايه اللي وقعات في نفس النهار من رمضان. رمضان مبارك وصيام مقبول.